جزيرة بانكور هي جزيرة صغيرة تقع على الساحل الغربي لماليزيا، وتقطنها متجمعات الصيد المنتشرة على طول ساحلها. على مر السنين نمت السياحة لتكون الصناعة الرئيسية للجزيرة، ومعنى اسم جزيرة بانكور هي الجزيرة الجميلة. يمكن للسياح أن يمارسوا عدة نشاطات ترفيهية بداخل الجزيرة، حيث كانت الجزيرة في القدم ملجأ للصيادين والتجار والقراصنة، ثم أصبحت في الوقت الحالي من أهم الجزر السياحية الشهيرة، بالإضافة لكونها الموطن الرئيسي لعدد من الحيوانات. حيث أنها تحتوي على 65 نوعاً من الزواحف و17 نوعاً من البرمائيات. تعتبر من المدن السياحية التي ينصح بزيارتها، حيث أنها تحتوي على العديد من الأماكن الطبيعية الخلابة المدهشة والعديد من الشواطئ الرملية المتميزة. هذه أهم المعالم السياحية في جزيرة بانكور. شواطئ بانتو باتريديو ذو الرمال الذهبية، ومعنى لغوياً شاطئ الأميرة المحبة، حيث أنه يستحق التسمية بالفعل، فهو محاط بالأشجار الخضراء شاهقة الطول، وترفرف الطيور في سماء الجزيرة وتتوفد على مياه الشاطئ، مما يجعل من المكان جنة حقيقية. وتتوفر فيه جميع الخدمات ومزاولة كافة النشاطات المائية والسباحة، ويوجد أماكن لممارسة رياضة الجولف والسباقات. قرى الصيد، حيث تعتبر من الأماكن المناسبة للصيد، بالإضافة إلى وجود صيادون ذي خبرة في هذا المجال. بانكور لاند، حيث تلقب بجزيرة الخيال، والتي تعد من أجمل الجزر الموجودة حول جزيرة بانكور، حيث أنها تحتوي على شواطئ مرجانية. لمحبي الطبيعة يتحتم عليك الذهاب في جولة الغابات، وهي رحلة تمتد إلى 4 ساعات لمراقبة الطيور الفريدة ومشاهدة الأشجار والحيوانات. كما ننصحك بزيارة تيلو كيبا، دائعة الصيد في السباقات الخاصة بالغطس والسباحة، وهي إحدى الجزر التابعة لبانكور، وتستمد شهرتها من وفرة أحيائها المائية وشعبها المرجانية ومياهها الهادئة والنظيفة، والتي قلما تجد مثيلها في ماليزيا.